صباح الخير، ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله هبدا اتكلم على اخر جزئيه في الكورس بتاعنا اللي هي الجوينت probability function of two discrete random variables x و y. احنا خدنا قبل كده probability function للراندوم فاريبل في حاله الديسكريت وفي حاله الكونتينيوس. طيب بس انا كان عندي راندوم فاريبل واحد بس اللي هو الاكس. المره دي بقى عندي قلت كلمه جوين. ليه كلمة جوينت؟ عشان أنا عندي الإكس والواي، يبقى لما بيكون عندي تو فاريبلز يبقى ساعتها هقول إيه؟ جوينت probability. طيب المفروض الجزئية دي بتدرس في حالة الديسكريت وفي حالة الكونتينيوس. إحنا بس في الكورس بتاعتنا هناخد في حالة الديسكريت بس، مش هناخدها في حالة الكونتينيوس. طيب زي ما احنا عرفنا قبل كده في حالة الديسكريت إن أنت كان اللي يهمني تعرف البروبابيلتي فانكشن، تمام؟ طيب كنا بنقول ان في اساسا شويه كونديشن كده لازم كانت تتحقق للبروبابيلتي فانكشن عندك في حاله الديسكريت. قلت لك ان انت لما تعمل صم للبي اوف اكس او الاف اوف اكس لازم تبقى ايكوال عندك 1. تاني حاجه ان البي اوف اكس او الاف اوف اكس لازم تكون بين الزيرو وال1 لانها probability، ما ينفعش تبقى بالنيجاتيف وما ينفعش تبقى greater than ال1. برضه نفس القصه عندي هنا في حاله الجوينت، برضه في شويه كونديشن لازم تتحقق قريبه جدا برضه من حاله ايه اللي هو 1 variable، بس المره دي هتبقى عندي 2 variable x وايه و y. طيب اولا عشان نعرف كلمه joint probability function بنكتبها ازاي؟ بكتبها f of x و y. لكن لما كنت بكتب الاف اوف اكس بس ده كان ايه 1 فاريبل، لكن المره دي انا عندي 2 فاريبلز، يبقى هقول الاف اوف اكس واي هي دي جوينت probability فانكشن. تمام، يبقى انا عندي فانكشن في الاكس والواي في التو ايه في التو فاريبلز. مالها بقى؟ ايه الكونديشن اللي لازم تحققها؟ قال لي لازم اولا الاف اوف اكس واي دي لازم تكون جريتر ذان اور ايكوال 0. تمام؟ ما ينفعش تبقى بالنيجاتيف خالص، يبقى الاف اوف اكس واي لازم الفاليو بتاعتها تكون جريتر ذان اور ايكوال 0. تمام؟ يعني من 0 لغايه الايه الانفينيتي. تاني حاجه لما نيجي نعمل الصم، بس انا المره دي هنا حطيت ايه؟ حطيت دبل سميشن، يعني هعمل هنا صم الاولانيه بعملها ايه؟ انت خلي بالك انت عندك تو فاريبل، يبقى تعمل صم للاكس وصم للواي، فعشان كده انا حطيت مرتين حطيت ايه؟ سميشن. يبقى لما اعمل دبل سميشن للاف اوف اكس واي هتطلع لي بايه؟ ب1. وده زي برضه ما كنا خدناها قبل كده ان الصم بتاع الاف اوف اكس لازم ايكوال 1. المره دي بقى دبل سميشن للاف اوف اكس واي لازم يبقى ايكوال ايه 1. يبقى دي الكونديشن لازم تتحقق عشان اقدر اقول على الاف اوف اكس واي دي جوينت probability فانكشن. لو في واحد منهم ما اتحققش يبقى ما اقدرش اقول ان هي جوينت probability ايه فانكشن. دي اي فانكشن ثانيه غير الجوينت probability، تمام؟ لكن جوينت probability لازم الاف اوف اكس واي جريتر ذان اور ايكوال 0، لازم الدبل سميشن للاف اوف اكس واي لازم تبقى ايكوال 1. طيب دي كده الكونديشن بتاعت الجوينت probability. نيجي نخش بعد كده في حاجه ثانيه. طب هو انا من الجوينت probability اقدر اجيب حاجه اسمها المارجنال probability function. بدل اتكلمت على كلمه مارجنال يعني انا عايزه احول الاف اللي هي جواها تو فاريبلز لايه؟ ان هي يبقى جواها فاريبل واحد بس، يا اما اكس يا اما واي. فانا هنا بقول المارجنال probability function اوف الاكس هتبقى بسميها الاف اوف اكس، يبقى الاف اللي جواها اكس. طب اجيبها ازاي؟ واساسا الداتا اللي عندي جوينت probability، تمام؟ قال لي لو انت عملت صم بالنسبه للفاليوز بتاعه الواي، خلي بالك لما اجيب الاف اوف اكس يبقى لما هعمل صم مش هعملها لنفس الفاريبل ده، لا هعملها للفاريبل الثاني اللي هو الواي. يبقى لما اعمل صم للفاريبل الثاني اللي هو الواي الاف اوف اكس واي ساعتها جبت المارجنال اوف اكس. طب لو انا عايزه اجيب المارجنال اوف probability فانكشن اوف الواي اجيبها ازاي؟ المارجنال probability فانكشن اوف الواي اللي هو الاف اوف واي. يبقى حضرتك لما تيجي تعمل صم للجوينت بتاعتك هتعملها صم بالنسبه لانهي فاريبل؟ هعمل الصم بالنسبه للفاريبل اكس. يبقى دايما لما بتجيب المارجنال بتشوف انت عايز تجيب المارجنال لانهي فاريبل. لو الاكس يبقى هتعمل صم للواي، لو هتجيب الاف لو هتجيب المارجنال للواي يبقى هتعمل صم للفاريبل الثاني اللي هو الاكس. طب الصم ده بيتعمل لمين؟ للجوينت probability اللي هي الاف اوف اكس وواي. يبقى انا دلوقتي هحول الجوينت دي لايه؟ لفانكشن في فاريبل واحد بس، سواء بقى الاف اوف واي او الاف اوف ايه؟ اوف الاكس. وطبعا دي هتوضح مع الاكزامبل، هتلاقي الاكزامبل هيوضح لك الفكره اكتر ازاي تحسب.
طيب هنكمل بقى. خلاص عرفنا الكونديشن بتاعت الجوينت بروبابيلتي، وعرفت كمان ازاي اجيب المارجن سواء للاكس او للواي. هنخش بقى في حاجه ثانيه. فاكرين لما كنا بنجيب للديسكريت راندوم فاريبل نجيب له الاكسبكتيشن ونجيب له الفاريانس دي؟ نفس القصه برضه هعملها في حاله الجوينت، بس هنا بقى لما كنا في حاله الديسكريت راندوم فاريبل للاكس كنت بجيب الفاريانس. المره دي بقى مش هسميه فاريانس، انا دلوقتي بشتغل على جوينت، يعني عندي اكس وواي، فما بسموش فاريانس، لا بسميه كوفاريانس. بسميه الكوفاريانس اوف الاكس والواي. طيب الكوفاريانس اوف الاكس والواي هنجيبه ازاي؟ اولا الكوفاريانس ماشي هختصره بالايه؟ الكو والاكس والواي، تمام؟ ادي السم بتاعته ايكوال بقى الاي اوف الاكس والواي، تمام؟ ماينس الاي اوف اكس تايمز الاي اوف واي. لما كنا بنجيب الفاريانس اوف الاكس كنت بقول الاي اوف اكس سكوير ماينس الاي اوف اكس اول سكوير. المره دي انا بجيب الكوفاريانس للاكس والواي، فبدل الاكس سكوير استبدلتها باكس وواي، تمام؟ وبدل ما كنت بقول الاي اوف اكس سكوير لا قلت الاي اوف اكس تايمز الاي اوف واي، تمام؟ وانت طبعا عارف ازاي تحسب الاي اوف اكس والاي اوف واي، نفتكرهم برضو كده. كنا بنحسب ازاي الاي اوف اكس، خلي بالك يبقى انت بتحتاج برضو تستخدم الحاجات اللي هي للوان فاريبل. الاي اوف اكس كنت بقدر احسبها عن طريق بدل في حاله الديسكريت بستخدم السم الاكس في الاف اوف اكس. طب ايه هي الاف اوف اكس؟ المارجنال اللي احنا قلنا عليها في الجزء اللي قبل ده، تمام؟ طب الاي اوف واي يبقى السم واي في الاف اوف واي، تمام؟ يبقى الاي اوف اكس هيبقى سم الواي في الاف اوف واي. وانا عرفتك ان انت بتشوف دلوقتي جوه الاي انهي فاريبل على طول بتحط ما بين السم وما بين الايه فانكشن بتاعته. ولو هتجيب الاي اوف واي يبقى سم الواي في الاف اوف واي. محدش يشوف الاف اوف اكس، لا في الاف اوف واي. طيب هو انا كده جبت الجزء ده، طب والجزء ده هجيبه ازاي؟ هقول الاي اوف اكس وواي، الاي اوف اكس وواي هجيبه ازاي بقى؟ خلي بالك احنا قلنا بناخد الجزء، يعني اوضحه معلش اكتر. الاي اوف الاكس والواي ايكوال هعمل سم واخد اللي جوه البراكت احطه بعد السم يبقى اكس واي في الايه بقى؟ في الجوينت بتاعي. هنا مش هستخدم المارجن بتاع الاكس ولا المارجن بتاع الواي، لا هستخدم الاف اوف اكس واي. يبقى اقول سم، هعمل سم بالنسبه للفاريبل الاكس واي، يبقى سم اكس واي في الجوينت بتاعتي. وده كل ده هيبقى بالنسبه لك سهل جدا واحنا بنشتغلها على الاكزامبل. في حاله الديسكريت بشتغل على تيبل وهوريك ازاي تجيب كل الحاجات دي على التيبل زي ما كنا بنجيبها في حاله الديسكريت. كنت بجيب كل الداتا بتاعتي دي على التيبل. يبقى اهم حاجه الجزئيه الجديده بقى ان احنا عرفنا ازاي نجيب الكوفاريانس. الكوفاريانس للاكس والواي يبقى الاي اوف اكس واي ماينس الاي اوف اكس تايمز الاي اوف واي. اجدد حاجه عندي بالنسبه لي هي الجزء ده الاي اوف اكس واي يبقى صح، هاخد اللي جوه البراكت اكس واي في الجوينت بتاعتي. في ايه؟ في الجوينت. محدش يتلخبط ويحط لي الاف اوف اكس او الاف اوف واي، لا في الجوينت الاف اوف اكس وواي، تمام؟ طيب خلاص من جزئيه الكوفاريانس هناخد بقى حاجه جديده اللي هي correlation coefficients of الاكس اند الواي. الكورليشن كوفيشنت اوف الاكس والواي دي ده ايه فايدته؟ فايدته ان هو بيعرفني هل في ريليشن ما بين الاكس والواي ولا لا. بحسبها بقى هل الريليشن اساسا، طب لو في ريليشن فعلا هل هي سترونج فيري سترونج، هل هي ويك فيري ويك ميد ريت. كل ده بيعرفني طبيعه الايه الريليشن ما بين الاكس والواي بتبقى شكلها ايه عن طريق الفاليو بتاعت الكورليشن كوفيشنت. طيب اولا ازاي احسب الكورليشن كوفيشنت اوف الاكس والواي؟ قال لي اول حاجه السامبل بتاع الكورليشن كوفيشنت اوف الاكس والواي هنقول عليه الشكل ده. الشكل ده بيسموه رو ده حرف لاتيني، يبقى رو اكس واي. يبقى الكورليشن كوفيشنت اوف الاكس والواي هو الرو، والرو ايه؟ رو اكس واي، هو ده السامبل بتاع الكورليشن كوفيشنت. طيب ازاي اقدر اجيبه؟ قال لي بعتمد على الكوفاريانس اللي احنا لسه كنا شارحينه، الكوفاريانس اوف الاكس والواي اوفر ايه ده؟ الشكل ده احنا خدناه قبل كده، السيجما اوف اكس اللي هو الستاندرد ديفيجن اوف الاكس. فاكرينه اللي احنا خدناه في حاله الديسكريت راندوم فاريبل.
تمام. وعندي السيجما واي ماشي اللي هو الستاندرد ديفيجن اوف الايه اوف الواي. يبقى المره دي بقى هجيب الستاندرد ديفيجن للاكس والستاندرد ديفيجن للواي، وفوق عندي الايه كوفاريانس اوف الاكس والواي اللي احنا لسه واخدينه، وقلنا ازاي بحسب الكوفاريانس اوف اكس واي. هنقول اهو نراجع عليه تاني، هو عن طريق الاي اوف اكس وواي ماينس الاي اوف اكس تايمز الاي اوف واي، ده الكوفاريانس، يبقى ده اللي هو النومينيتور. طيب الدينومينيتور بقى عندي بيتحسب ازاي؟ اللي هو السيجما اكس. السيجما اكس دي بحسبها ازاي؟ تعالى نفتكر، كنا الاول قبل ما اجيب الستاندرد ديفيجن كنت بجيب الفاريانس. طب عشان اجيب الفاريانس اوف اكس هجيبه ازاي؟ الاي اوف اكس سكوير ماينس الاي اوف اكس هول سكوير. طب عشان اجيب الفاريانس للواي السيجما سكوير اوف واي اجيبها ازاي؟ الاي اوف واي سكوير ماينس الاي اوف واي هول سكوير. طيب خلاص جبت الفاريانس، اقدر اجيب الستاندرد ديفيجن بمنتهى السهوله. هتبقى السيجما اكس هو السكوير روت للفاريانس، والسيجما واي هو السكوير روت للايه؟ ليه برضه الفاريانس، بس هنا في حاله الواي وهنا في حاله الاكس. يبقى انا هقول سيجما اكس هتبقى السكوير روت للاكس، تمام؟ وسيجما واي هتبقى السكوير روت للواي. طيب بيقول لي دايما الكورليشن كوفيشنت اوف الاكس والواي لازم يكون بتوين تو فاليوز. ايه هما؟ نيجاتيف 1 وال1، نيجاتيف 1 وال1، تمام؟ يعني لو الرو حسبتها وطلعت بره الانترفال دي يبقى انت عامل حاجه غلط، ترجع تشوف انت ايه الغلط اللي عندك. لازم تكون ما بين نيجاتيف 1 والايه وال1. وخلي بالك لما الرو عندك بتطلع بال1 سواء بقى بالنيجاتيف او بالبوزيتيف، فمعنى كده ان الكورليشن كوفيشنت او الريليشن ما بين الاكس والواي بتكون بيرفكت، يعني بيقولوا عليها كده ريليشن يعني مثاليه. دي كده العلاقه ما بين الاكس والواي بتكون علاقه مثاليه. طيب لو هي مثلا قلت عن ال1 شويه، يعني في الرينج مثلا 0.9 كده هتبقى فيري سترونج. طب تقل شويه هتبقى ايه؟ هتبقى سترونج. طيب قلت كمان لغايه لما وصلنا للزيرو، لما اوصل ان الرو تطلع بزيرو يبقى كده مفيش ريليشن اساسا ما بين الاكس والواي، تمام؟ طب انت خلي بالك احنا بنقول الرو ما بين النيجاتيف 1 وال1، صح؟ طيب ايه معنى بقى في جزء عندي؟ يعني انا اكني بقول ادي الزيرو وهنا في فاليوز بالنيجاتيف لغايه نيجاتيف 1 وهنا بالبوزيتيف لغايه ال1. طب لما تطلع في الجزء النيجاتيف، ايه معنى النيجاتيف عندي؟ معنى ان الريليشن ما بين الاكس والواي، يعني لما الاكس بيحصل لها انكريز الواي بيكون ايه؟ ديكريز، يعني بيكون عكس بعض في حاله النيجاتيف. طب في حاله البوزيتيف لما الاكس انكريز الواي انكريز، يبقى الريليشن عندي هنا بيكون ايه؟ هوموجينيوس، ماشيين مع بعضيهم. خلاص؟ زي كده لما تيجي تعمل الستريت لاين، لما كنا نعمل الستريت لاين مثلا لما اعمله بالمنظر ده معناها ان الاكس لما بيحصل لها انكريز الواي هي كمان عماله يحصل لها انكريز. لكن لما يكون اللاين بالعكس كده معناها ان الفاليو الاولانيه بتاعت الاكس بتدي اكبر فاليو للواي. طيب تعالى كده نكبر الاكس، الواي عماله تقل، يبقى لما الاكس انكريز الواي ايه؟ ديكريز. خلاص؟ يبقى هنا بتكون الريليشن عندي بيكون ايه؟ انفرس ما بين الاكس والواي، عكس بعضهم، تمام؟ وعرفنا ازاي نحسب الكورليشن كوفيشنت. اهم حاجه لازم تبقى عارف ان الرو دايما اسمها رو، الرو دايما ما بين النيجاتيف 1 والايه؟ وال1، تمام؟ ما تاخدش اي فاليو بره الايه؟ بره الانترفال بتاعتي دي. طيب اخر جزئيه عندي في الجوينت بقى نبقى عايزين نعرفها، زي ما كنت بعمل اقدر اعمل تشيك هل الفاريبلز اللي عندي اندبندنت اور نوت، او الايفنت احنا خدنا فكره الاندبندنت في حاله الايفنت. المره دي هاخد بقى فكره الاندبندنت في حاله ان انا عندي تو راندوم فاريبلز في حاله الجوينت. طب اعرف منين ان انا عندي ان الاكس والواي بيكونوا اندبندنت؟ قال لي تشيك الاندبندنس اوف الاكس والواي، هل الاكس والواي اساسا فيما ايه؟ اندبندنت اور ديبندنت. هنشوف بقى. قال لي تقدر تعرف هما اندبندنت اور ديبندنت عن طريق ان الجوينت بتاعها اللي هو الاف اوف اكس واي لو قدرت اكتبه بالشكل ده، يعني الجزء ده ايكوال الجزء ده، يبقى ساعتها اقدر اقول ان الاكس والواي اندبندنت. طيب طلع نوت ايكوال يبقى نوت اندبندنت. يبقى انت بتجيب الفاليو بتاعت الجوينت
عند اي حاجه مثلا هناخد بقى نشوف الفاليوز بتاعت الاكس والواي، فاخد مثلا وليكن كان من ضمن الفاليوز بتاعت الاكس عند الزيرو والواي مثلا كان عند ال1، هاخد الفاليو بتاعتها دي، وطبعا الفاليو هتكون بين الزيرو وال1 لانها ايه؟ لان هنا سوري دي مش هتبقى بين الزيرو وال1، هنا قلنا الاف اوف اكس لازم تكون جريتر ذان اور ايكوال الايه؟ ال1. طيب ايكوال الاف اوف اكس، خلاص هتجيب الاف عند الزيرو تايمز الاف عند ال1، وتبدا تشوف هل اتحقق فعلا الايكواليتي ولا لا. لو ده ايكوال ده يبقى ساعتها هنقدر نقول ان الاكس والواي ايه؟ اندبندنت. لو ما اتحققش يبقى نوت اندبندنت. تمام؟ ويا ريت طبعا لما تيجي تعمل تشيك على الاندبندنت ده تعملها في اكتر من حاجه، بالذات لو طلع لك في اول كيس عندك طلع لك ايكوال، جربها في ارقام ثانيه غير مثلا الزيرو وال1، ابدا جربها في ارقام ثانيه. والزيرو وال1 دي مش ثابته، دي انا جبتها حسب طبيعه الاكزامبل. انا بفترض ان كانت من ضمن الفاليوز بتاعت الاكس زيرو ومن ضمن الفاليوز بتاعت ال1 كانت ال1، فانا خدتهم وبقى ده اعمل التشيك بتاع الاندبندنت. تمام يا شباب؟ يا ريت تركزوا. طبعا انا هدي اكزامبل في الفيديو اللي بعد كده هيوضح كل الافكار اللي احنا درسناهم على الجوينت probability ايه ديستريبيوشن او الجوينت probability اوف اكس 1.